السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا سنواصل إن شاء الله استعداد للمباريات، واليوم إن شاء الله غادي نصوبوا الإنصاف ديال 2017. إذا غادي نتوكلوا على الله. إذا السؤال الأول يقول: احسب إذا حساب جذر 9.8 في 147 على 375 أس ناقص 4 على 8. إذا عندنا كما هو معلوم 4 ديال الاختيارات. إذا الاختيار أ 4، الاختيار ب 5، والاختيار سي 6، والاختيار د 7. إذا حنا غادي نحاولو نحسبو هاد العدد هذا بطريقة بسيطة. إذا عندنا جذر 9.8 في 147 على 375 أس ناقص 4 على 8 تساوي جذر 9.8 في 147 على 375 أس ناقص 1 على 2. لاحظوا غادي نختزل هنا، عندي ناقص 4 على 8 غادي ترجع ليا ناقص 1 على 2. وعندنا لاحظوا شوف إلا كان إكس موجب قطعا إكس أس 1 على 2 هي جذر إكس صافي. إذا عندنا هنا أس ناقص 1 على 2، إذا غادي تساوي لنا جذر 9.8 في جذر، وين غادي نقلب هادو 375 على 147. مفهوم؟ لأن غادي تكون 1 على جذر هادشي هذا، إذا هو جذر 375 على 107. غادي نطبقو قواعد الجذر. الجذر أ في جذر ب، إذا هي جذر أ ب إلا كانوا موجبين. لاحظوا 9.8 موجب، 375 على 147 موجب، إذا تساوي جذر 9.8 في 375 على 147. إذا منين نديرو هاد الحساب هذا غادي نلقاو هو جذر 25. جذر 25 هو 5. مفهوم؟ إذا الاختيار الصحيح هو ب. إذا الاختيار الصحيح هو ب. إذا راه سؤال بسيط فقط غير التركيز في الحساب. السؤال الثاني السؤال الثاني عندنا نضع إكس يساوي جذر من رتبة 3 ديال جذر 5 ناقص ولا زائد 2 ناقص جذر من رتبة 3 ديال جذر 5 ناقص 2. السؤال هو احسب. إذا السؤال هو احسب إكس أس 3 وحدد قيمة إكس. عاود عندنا 4 الاختيارات. إذا الاختيار الأول أ هو 0، الاختيار ب هو 1، والاختيار سي هو 2، والاختيار د هو 3. مفهوم؟ إذا لاحظوا هنا نقدر نستعمل واحد الملاحظة. لاحظوا هذا العدد جذر من رتبة 3 جذر 5 زائد 2 ناقص جذر من رتبة 3 جذر 5 ناقص 2. هذا العدد هذا كيخالف هذا العدد، إذا الفرق كيخالف 0. إذا أ يساوي 0 ما يمكنش. إذا غادي يبقى لنا اختيار إما 1 إما 2 إما 3. إذا غادي نحسبوا إكس أس 3. باش نحسبوا إكس أس 3 إذا خصنا نطبقوا القاعدة ديال أ ناقص ب أس 3. إذا عندنا أ ناقص ب أس 3 تساوي أ أس 3 ناقص 3 أ أس 2 ب زائد 3 أ ب أس 2 ناقص ب أس 3. إذا هذه متطابقة هامة. نقدر نكتبها هي أ أس 3. لاحظوا هنا عندهم 3 بحال ناقص 3 أ ب. لاحظوا المعامل المشترك بين هذا العدد هذا وهذا العدد هذا هو 3 أ ب عامل. إذا غادي يبقى لنا هنايا أ ناقص ب ناقص
ب أس 3. مفهوم؟ إذا غادي نحاولو نطبقو هادشي هذا، ألا إكس أس 3 يساوي، إذا هاد العدد أس 3، هاد العدد هو أ وهاد العدد هو ب، إذا عندنا أ ناقص ب، إذا أ أس 3 جذر من رتبة 3 جذر 5 زائد جوج أس 3 ناقص 3 أ ب جذر من رتبة 3 جذر 5 زائد جوج في جذر من رتبة 3 ديال جذر 5 ناقص جوج عامل الجذر من رتبة 3 جذر 5 زائد جوج ناقص جذر من رتبة 3 جذر 5 ناقص جوج ناقص ب أس 3. إذا ناقص ب أس 3 دونك هذا اختيار ب ناقص ب أس 3. إذا هذا العدد أس 3 جذر من رتبة 3 جذر 5 ناقص جوج أس 3. مفهوم؟ يساوي عندنا أس 3 جذر من رتبة 3، إذا غادي تمشي تبقى لنا جذر 5 زائد جوج ناقص 3. لاحظوا جذر من رتبة 3 في جذر من رتبة 3 غادي تعطينا جذر من رتبة 3 ديال جذر 5 زائد جوج في جذر 5 ناقص جوج في، لاحظوا هذا العدد هذا هو اللي كنحسبو هو هذا، دونك هو إكس ناقص هاد العدد أس 3 غادي يبقى لنا جذر 5 ناقص جوج يساوي جذر 5 مع ناقص جذر 5 صفر، جوج مع ناقص جوج هي 4 ناقص 3. لاحظوا هذه اللي داخل هنا متطابقة هامة، أ زائد ب في أ ناقص ب، إذا هي جذر 5 أس 2 هي 5 ناقص جوج أس 2 هي 4، إذا 5 ناقص 4 هي 1 جذر من رتبة 3 ديال 1 هي دونك 1 غتبقى لنا ناقص 3 في 1 في إكس، وهذا العدد راه حنا حسبناه. إذا غادي يكون عندنا إكس أس 3 يساوي 4 ناقص 3 إكس. مزيان، خصنا نحددو قيمة إكس. إذا لاحظوا إكس هو اللي كيحدد الحل ديال هاد المعادلة تي أس 3 تي أس 3 ناقص ولا زائد 3 تي ناقص 4 كيساوي صفر. لاحظوا هاد المعادلة هادي إلا كان إكس أس 3 جبت هذا لهنايا هي زائد 3 إكس ناقص 4 كيساوي صفر، إذا إكس هو الحل د هاد المعادلة هادي. لاحظوا الحل د هاد المعادلة في هاد الاختيارات اللي عطاونا هو واحد، 1 أس 3 هو 1 زائد 3 في 1 هي 3 والواحد هي 4 ناقص 4 كيساوي صفر. إلا عوضنا بجوج ما غاديش يكون هو الحل، ولا عوضنا كذلك بثلاثة ما غاديش يكون كيساوي صفر. إذا إكس ديالنا يساوي شحال؟ هو 1. واش مفهومة الفكرة؟ لاحظوا شوف، حسبنا إكس أس 3 لقينا هي 4 ناقص 3 إكس، يعني إكس أس 3 زائد 3 إكس ناقص 4 كيساوي صفر، يعني إكس هو الحل ديال هاد المعادلة تي أس 3 زائد 3 تي ناقص 4 كيساوي صفر. في هاد الاختيارات اللي عطاونا قلنا ما يمكنش يكون كيساوي صفر لأن هاد العدد كيخالف هذا، دونك ما يمكنش يكون الاختيار أ. ب كيساوي 1 ممكن، لأن 1 أس 3 زائد 3 في 1 هي 4 ناقص 4 كيساوي صفر، إذا 1 حل، وبما أن إكس هو الحل إذا هو 1. 2 و 3 ما يمكنش، إذا الاختيار الصحيح هو ب يساوي 1، يعني إكس كيساوي 1. مزيان، نمر للسؤال الثالث. السؤال الثالث يقول: جوج أرك طونجونت 1 على 7 1 على 3 زائد أرك طونجونت 1 على 7 يساوي. إذا نعاود عندنا 4 الاختيارات. إذا أ بي على جوج، بي على 3، و سي بي على 4، و دي بي على 6. إذا حنا هنا بغينا نحسبو هاد العدد هذا، جوج أرك طونجونت 1 على 3 زائد أرك طونجونت 1 على 7. لاحظوا عندنا طونجونت أ زائد ب تساوي طونجونت أ زائد طونجونت ب على 1
ناقص طونجونت أ في طونجونت بي. عندنا هاد القاعدة هادي، مفهوم؟ غادي نحاول نحسب طونجونت هاد العدد هذا. طونجونت ديال جوج أرك طونجونت 1/3 زائد أرك طونجونت ديال 1/7 تساوي صافي. إذا ولا ندير أنا تساوي. غادي نطبقو القاعدة، غادي تعطينا طونجونت أ، يعني طونجونت ديال جوج أرك طونجونت 1/3 زائد طونجونت ديال أرك طونجونت 1/7. هذا هو بي ديالنا وهذا هو أ. طونجونت ديال أرك طونجونت 1/7 هي 1/7 على 1 ناقص طونجونت ديال جوج أرك طونجونت 1/3 مضروبة في 1/7 مزيان تساوي. عاود لاحظوا الطونجونت ديال جوج أرك طونجونت 1/3. هاد جوج أرك طونجونت 1/3 هي أرك طونجونت 1/3 زائد أرك طونجونت 1/3، يعني أ كيساوي أرك طونجونت 1/3 و بي كيساوي أرك طونجونت 1/3. إذا غادي تعطينا أرك طونجونت ديال أرك طونجونت 1/3 زائد طونجونت ديال أرك طونجونت 1/3. إذا فين ما كان أ و بي غيكونو متساويين. إذا تعطينا جوج طونجونت ديال أ هي 1/3 على 1 ناقص 1/3 1/3، يعني هي 1/9 زائد 1/7. هادشي مقسوم على 1 ناقص هاد العدد هذا هو هذا اللي حسبنا دابا هنايا صافي. دونك هو جوج في 1/3 في 1 ناقص 1/9 مضروبة في 1/7 مفهوم؟ يساوي. إذا لاحظوا هاد العدد هذا غادي يعطينا شحال؟ 2/3 في هذا غادي يعطينا 8/9. إلا قلبنا غادي ترجع 9/8 زائد 1/7 مقسومة على 1 ناقص. عاود قلنا هذا 2/3 في 9/8 في 1/7 يساوي. إذا لاحظوا جوج غادي تختزل مع 8 و 9 مع 3، دونك غتبقى لنا 3/4 زائد 1/7 مقسومة على 1 ناقص. عاود جوج غتمشي مع 8، 9 مع 3 غتبقى 3/4 في 7، دونك هي 3/28 يساوي. إذا غادي نوحد المقامات هنايا، لاحظوا تعطينا المقام واحد هو 28، 21 زائد هي 25/28 في غنوحد المقامات هنا 28/25، إذا هو 1. إذا الطونجونت ديال هذا العدد هذا كامل كيساوي 1، دونك هذا العدد اللي لداخل غادي يساوي أرك طونجونت 1 صافي. إذا جوج أرك طونجونت 1/3 زائد أرك طونجونت 1/7 غادي يساوي لارك طونجونت ديال 1، ولارك طونجونت ديال 1 هو بي على 4. إذا الاختيار الصحيح هو سي. إذا السؤال راه بسيط فقط نردو البال لهاد العلاقة هادي اللي غنطبقو. نمر للسؤال الرابع. السؤال الرابع هو احسب الليميت ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال ان ناقص -1 أس ان على ان زائد -1 أس ان. إذا دايما الاختيارات ديالنا، إذا أ هو 0، ب 1، سي 2 و دي 3. يعني هاد النهاية هادي إما 0 إما 1 إما 2 إما 3. إذا ملي كيمشي ان زائد ما لا نهاية، لاحظوا هنا عندنا شكل غير محدد، لأن زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية شكل غير محدد. إذا عندنا الليميت ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال ان ناقص -1 أس ان على ان زائد -1 أس ان تساوي الليميت
ديال ان يؤول زائد ما لا نهاية، غادي نعمل هنا بان. إذا ان عامل الواحد ناقص واحد أس ان على ان مقسومة على ان عامل الواحد زائد ناقص واحد أس ان على ان. عملت الفوق بان من تحت بان. هاد النهاية ديال هاد المتتالية هادي هي صفر، لأن هاد العدد إما واحد إما ناقص واحد على حسب ان، وإني على ان إذا دايما هادي صفر وهادي كذلك صفر. إذا بقى لنا او ان غادي نختزلو بها. إذا بقى لنا الفوق واحد ناقص صفر على واحد زائد صفر، إذا شحال هي؟ هي واحد. وبالتالي الاختيار الصحيح شنو هو؟ إذا هو ب. إذا هاد النهاية هي واحد. مفهوم؟ نمر للسؤال الخامس. السؤال الخامس، ليميت إكس يؤول زائد ما لا نهاية ديال إكس إكسبونونسيال ناقص إكس زائد إكس أس 2 على إكس ناقص إلين ديال إكس. إذا هاد النهاية، إذا الاختيار الأول هو صفر، الاختيار الثاني هو واحد، والاختيار الثالث هو زائد ما لا نهاية، والاختيار الرابع هو ناقص ما لا نهاية. إذا غادي نحسبو الليميت ديال إكس يؤول زائد ما لا نهاية ديال إكس إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس أس 2 على إكس ناقص إلين د إكس. إذا من بعد التعويض غادي تلقاو بأن غادي يكون شكل غير محدد. إذا تساوي الليميت ديال إكس يؤول زائد ما لا نهاية غادي نعملو بإكس. إكس عامل إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس على إكس عامل الواحد ناقص إلين د إكس على إكس. غادي نختزلو بإكس وغادي نشوف عندنا إكسبونسيال ناقص ما لا نهاية هي صفر. الليميت في زائد ما لا نهاية ديال إكس هي زائد ما لا نهاية. واحد غادي يبقى واحد وهادي صفر. نهاية اعتيادية إلين د إكس على إكس هي صفر. إذا هاد النهاية غادي يبقى لنا الفوق صفر زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية مقسومة على واحد هي زائد ما لا نهاية. إذا الاختيار الصحيح هو سي، الاختيار الثالث. واضح؟ مزيان. نمر للسؤال السادس. السؤال السادس هو الليميت إكس يؤول ناقص واحد ديال إكس أس 3 زائد إكس أس 2 ناقص إكس ناقص واحد على إكس أس 3 ناقص 3 إكس ناقص جوج تساوي. إذا الاختيار الأول أ اللي هو واحد على جوج، بي واحد على 4، سي جوج على 3، و دي 3 على جوج. مزيان. لاحظوا شوف، منين غادي نعوضو بناقص واحد، ناقص واحد أس 3 ناقص واحد زائد واحد زائد واحد ناقص واحد تلقى صفر على صفر، شكل غير محدد. إذا ضروري خصنا نعملو بإكس زائد واحد. إذا لاحظوا شوف، الليميت ديال إكس يؤول ناقص واحد ديال إكس أس 3 زائد إكس أس 2 ناقص إكس ناقص واحد على إكس أس 3 ناقص 3 إكس ناقص جوج تساوي صفر على صفر. إذا شكل غير محدد. تساوي الليميت ديال إكس يؤول ناقص واحد. لاحظوا هنايا غادي نعمل بإكس أس 2، ها إكس أس 2 عامل إكس زائد واحد. هادو غادي نعمل بناقص، ناقص إكس زائد واحد على هنا غادي نعمل بإكس زائد واحد عامل. دونك نقدر ندير القسمة الإقليدية. دونك إكس أس 3 ناقص 3 إكس ناقص جوج على إكس زائد واحد. إذا غتعطينا إكس أس 2 إكس أس 3 زائد إكس أس 2. إكس أس 3 ناقص إكس أس 3 صفر، صفر ناقص إكس أس 2 هي ناقص إكس أس 2 ناقص 3 إكس، عاود ناقص إكس ناقص إكس أس 2 ناقص إكس،
دونك ناقص إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 صفر، ناقص 3 إكس زائد إكس هي ناقص جوج إكس ناقص جوج، دونك غتجينا هنايا ناقص جوج. إذا إكس أس 2 ناقص إكس ناقص جوج. مازال دونك غادي نحاول ما أمكن تساوي الليميت ديال إكس يؤول ناقص واحد، هنا غادي نعمل بإكس زائد واحد عامل إكس أس 2 ناقص واحد على إكس زائد واحد، ولاحظوا حتى هادي نقدر نعملها بإكس زائد واحد، إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص جوج. وهاد الفوقانية إكس أس 2 ناقص واحد راه متطابقة هامة، صافي نقدر نكتبها هي إكس زائد واحد عامل إكس ناقص واحد، مفهوم؟ وغادي نختزل بإكس زائد واحد، غادي نختزل بإكس زائد واحد، غادي يبقى لي إكس ناقص واحد على إكس ناقص جوج، غادي نعوض بناقص واحد، إذا غادي تعطيني ناقص جوج على ناقص ثلاثة اللي هي جوج على ثلاثة. إذا الاختيار الصحيح هو سي. إذا كاين طريقة واحدة أخرى كتسمى مبرهنات لوبيتال باش نستعملو الشقاق ديال هادي على الشقاق ديال هادي، وإني بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا مازال ما شافوهاش. إذا التعميل غادي نعملو بإكس زائد واحد وعاود نعملو بإكس زائد واحد، غادي يبقى لنا إكس ناقص واحد على إكس ناقص جوج. نمر السؤال السابع. اف لإكس تساوي القيمة المطلقة لإكس، اف لإكس تساوي القيمة المطلقة ديال إكس، و اف بريم دالة مشتقة. إذا عندنا أربعة الاختيارات. هل اف قابلة للاشتقاق في صفر؟ إذا اف غير قابلة للاشتقاق في صفر. بي هذا الاختيار أ، بي اف بريم ديال صفر تساوي صفر، سي اف بريم ديال صفر تساوي واحد، و دي اف بريم ديال صفر تساوي ناقص واحد. إذا عندنا اف لإكس كتساوي القيمة المطلقة ديال إكس، بغينا نشوفو اف واش قابلة للاشتقاق في صفر. لاحظوا نقدرو نكتب اف بلا قيمة مطلقة، إذا اف لإكس تساوي إكس إلا كان إكس كبر من أو يساوي صفر، وناقص إكس إلا كان إكس صغر من أو يساوي صفر. إذا باش ندير الاشتقاق في صفر خصني ندير على اليمين وندير على اليسار. لاحظوا الليميت ديال إكس يؤول لصفر زائد ديال اف لإكس ناقص اف لصفر على إكس ناقص صفر تساوي الليميت ديال إكس يؤول لصفر زائد اف لإكس ديالنا هي إكس ناقص اف صفر هي صفر، القيمة المطلقة صفر هي صفر على إكس، إذا هي واحد. إذا اف قابلة للاشتقاق على يمين صفر. عاود غادي نشوفو الليميت ديال إكس يؤول لصفر ناقص ديال اف لإكس ناقص اف لصفر على إكس ناقص صفر، غتعطينا هي الليميت ديال إكس يؤول لصفر ناقص ديال ناقص إكس على إكس اللي هي ناقص واحد. إذا عاود اف قابلة للاشتقاق على يسار صفر، وإني لاحظوا هذا العدد هذا وهذا العدد كيفاش دايرين مختلفين، يعني الاشتقاق على اليمين يخالف الاشتقاق على اليسار، إذا اف غير قابلة للاشتقاق في صفر، مفهوم؟ وكان جاونا هادو متساويين غادي نقولوا بأنها قابلة للاشتقاق في صفر، وهذا العدد هو العدد المشتق. دابا قابلة للاشتقاق على اليمين قابلة للاشتقاق على اليسار، وإني غير قابلة للاشتقاق في صفر لأن العدد المشتق على اليمين يخالف العدد المشتق على اليسار، وبالتالي الاختيار الصحيح هو أ. إذا اف غير قابلة للاشتقاق في صفر. نمشيو للسؤال رقم 8. السؤال رقم 8. تكامل، دونك السؤال رقم 8 تكامل من صفر ل بي على جوج، تكامل من صفر ل بي على جوج ديال كوسينوس أس 7 ديال إكس دي إكس يساوي. إذا عاود هنايا عندنا أربعة الاختيارات، إذا أ واحد على بي، بي صفر، سي
16 على 35 و دي 16 على 35 بي. مزيان. إذا غادي نحاول نحسبو هاد التكامل هذا ونشوفو. لاحظوا التكامل من صفر بي على جوج ديال كوسينيس أس 7 ديال إكس ديال إكس. نقدر نكتبو هو التكامل من صفر بي على جوج ديال كوسينيس إكس في كوسينيس أس 6 ديال إكس ديال إكس. مفهومة الفكرة؟ 7 فرقتها هي 1 زائد 6 تساوي التكامل من صفر بي على جوج كوسينيس إكس في كوس إكس أس 2 أس 3 دي إكس. مفهومة هادي؟ عاود هاد 6 كتبتها قوة قوة صافي. تساوي تكامل من صفر بي على جوج كوسينيس إكس كوسينيس أس 2 هو 1 ناقص سينيس أس 2 ديال إكس أس 3 ديال إكس. كوسينيس عندنا واحد القاعدة كوسينيس أس 2 زائد سينيس أس 2 هي 1. إذا كوسينيس أس 2 هي 1 ناقص سينيس أس 2. لاحظوا شوف غادي ندير واحد التغيير متغير بسيط تي تساوي سينيس إكس صافي. غناخد تي كتساوي سينيس إكس. هنايا لاحظوا شوف ملي كيكون إكس كيساوي صفر يعني إكس كيساوي صفر تي شحال غادي تكون كتساوي سينيس صفر. سينيس صفر هو صفر. منين يكون إكس كيساوي بي على جوج تي غادي تكون كتساوي سينيس ديال بي على جوج هي 1 و دي تي إلا درت الاشتقاق تي هو 1 دي تي كيساوي الاشتقاق سينيس هو كوسينيس إكس دي إكس. مفهومين؟ غادي نمشي لهاد التكامل يساوي تكامل من صفر بي على جوج غادي يرجع من صفر لواحد من صفر لواحد 1 ناقص تي أس 2 1 ناقص تي أس 2 الكل أس 3 حيت في بلاصة سينيس درت تي. هاد كوسينيس إكس مع دي إكس هي كوسينيس إكس مع دي إكس غادي نعوضها باش بدي تي يساوي تكامل من صفر لواحد. لاحظوا شوف ناقص بي أس 3 هي اللي شفنا في السؤال الأول كاع. إذا هي 1 أس 3 هو ناقص 3 1 أس 2 تي أس 2 هي زائد 3 تي أس 4 ناقص تي أس 6 دي تي. مفهومة الفكرة؟ من شرط لاحظوا كتبت ناقص بي أس 3 هي هاد القاعدة. مفهوم؟ إذا هنايا غادي نحسب الدالة الأصلية ديالها يساوي دونك سمحوا لي غادي نمسح هنا يساوي الدالة الأصلية ديال واحد هي تي. الدالة الأصلية ديال ناقص 3 تي أس 2 هي ناقص 3 تي أس 3 على 3 زائد 3 تي أس 5 على 5 ناقص تي أس 7 على 7. هادشي بين صفر وواحد. غادي نعوضو بواحد. دونك قبل ما نعوض بواحد لاحظوا غادي نختزل بهاد الثلاثة هادي. واحد ناقص واحد هو صفر. 3 على 5 ناقص 1 على 7 ناقص غنعوض كلشي عاود بصفر صفر صفر صفر. إلا عوضنا الطي بصفر هاد العدد كيكون صفر. إذا غادي يبقى لنا 3 على 5 ناقص 1 على 7 يساوي دونك المقام موحد هو 35. 7 في 3 21 ناقص 5 إذا هي 16 على 35. بالتالي هذا التكامل هذا إذا الاختيار الصحيح هو د. إذا 16 على 35. مفهوم؟ نمر للسؤال الآخر. تكامل من 1 على 3 حتى لواحد ديال جذر من رتبة 3 ديال إكس ناقص إكس أس 3 على إكس أس 4 دي إكس يساوي هو 2 ب 5 و سي 6 و دي 7. دونك غادي نحسبو هاد التكامل. التكامل من 1 على 3 حتى لواحد
جذر من رتبة 3 ديال إكس ناقص إكس أس 3 على إكس أس 4 دي إكس يساوي تكامل من 1 على 3 حتى لواحد. لاحظوا في وسط الجذر غادي نعمل بإكس أس 3، إذا غادي تعطيني إكس أس 3 صافي عامل إكس على إكس أس 3 هي 1 على إكس أس 2 ناقص 1، هادشي كامل في جذر من رتبة 3 على إكس أس 4 دي إكس. فهمتوا شنو درت؟ عملت لداخل بإكس أس 3، إلا نشرت راه غادي تلقاو إكس ناقص إكس أس 3 يساوي تكامل من 1 ل 3 من 1 على 3 حتى لواحد. هاد إكس أس 3 غادي نخرجها برا لأن عندي جذر من رتبة 3 بإكس أس 3، دونك غادي تعطيني إكس لأن إكس هنايا موجب بين 1 على 3 و 1 إذا موجب. إذا غادي تبقى لي إكس جذر من رتبة 3 1 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس أس 4 دي إكس يساوي، غادي نختزل بواحد إكس، دونك غادي تبقى لي التكامل من 1 على 3 حتى لواحد جذر من رتبة 3 ديال 1 على إكس أس 2 ناقص 1 على إكس أس 3 دي إكس. لاحظوا شوف عاود إلا درت واحد التغيير متغير تي يساوي جذر من رتبة 3 1 على إكس أس 2 ناقص 1 كي درنا في السؤال السابق. إلا كانت إكس كيساوي 1 على 3 تي شحال غادي تكون كتساوي؟ دونك لاحظوا شوف 1 على 1 على 3 أس 2 غتولي 1 على 1 على 9، 1 على 1 على 9 هي 9 صافي، 9 ناقص 1 هي 8 جذر من رتبة 3 8 هي 2. دونك هذه راه ساهلة باش نحسبوها، نعوضو هنا إكس ب1 على 3 أس 2 يولي 1 على 9 المقلوب 1 على 9 هي 9 ناقص 1 هي 8 وجذر من رتبة 3 8 هي 2. إلا كان إكس كيساوي 1 إذا تي غادي تساوي لنا شحال؟ صفر. تي أس 3 لاحظوا تي أس 3 تساوي 1 على إكس أس 2 ناقص 1. مفهوم؟ هنايا إلا درت الاشتقاق ديال هاد تي أس 3 شحال هي؟ لاحظوا هنايا 3 تي أس 2 دي تي يساوي ناقص 1 على إكس أس 3 دي إكس. 2 أستمع هنايا 2. مفهوم؟ غديرو الاشتقاق د 1 على إكس أس 2 غنطبقو إف على جي غادي تبقى لنا ناقص 2 على إكس أس 3. غادي نمشيو لهاد التكامل هذا غادي يساوي لنا التكامل في 1 على 3 تي في 2 إكس يقول 1 تي 0. هاد العدد هذا جذر من رتبة هو تي. لاحظوا غادي يبقى لنا هنايا 1 على إكس أس 3 صافي، 1 على إكس أس 3. غنرجع لهنا لاحظوا شوف نقدر نقسم هنايا على ناقص 2 هاهي، دونك هنا هي 1 على إكس أس 3. هاد 1 على إكس أس 3 غادي نعوضها بهاد الشي هذا، دونك في ناقص 3 على 2 في تي أس 2 دي تي تساوي، غادي نقلب هادو ونخرج واحد ناقص غترجع التكامل من 0 ل 2 ديال 3 على 2 تي أس 3 دي تي تساوي 3 على 2 تي أس 4 على 4 لأن الدالة الأصلية ديال تي أس 3 هي تي أس 4 على 4 تساوي، إذا غادي نعوضو بجوج، 2 أس 4 هي 16، 16 على 4 هي 4، 4 في 3 على 2 هي 12 على 2 هي 6، وإلا عوضنا بصفر هي 0. إذا هذا التكامل هو 6، وبالتالي الاختيار الصحيح هو سي. الاختيار الصحيح هو سي. مفهوم؟ دونك ردوا البال على التغيير المتغير راه بسيط، كنعوض إكس بالأعداد كيعطيني تي ودي تي عاود بدلالة دي إكس. نمر للسؤال الأخير في هذا الجزء هذا. السؤال الأخير في هذا الجزء هذا هو التكامل من 0 ل 1 ديال إكس إكسبونونسيال إكس على إكس زائد 1 أس 2 دي إكس يساوي، إذا الاختيار أ
هو أو على جوج ناقص واحد. الاختيار بي أو أس ناقص جوج زائد واحد. الاختيار سي أو ناقص جوج. والاختيار دي أو أس جوج. غادي نحسبو هاد التكامل هذا. لاحظوا التكامل من صفر لواحد إكس إكسبونونسيال إكس على إكس زائد واحد أس اثنان دي إكس. إذا هنا غادي نحاولو نديرو المكاملة بالأجزاء. دونك غادي ناخد إيد إكس هي إكس إكسبونونسيال إكس، و في بريم إكس هي واحد على إكس زائد واحد أس اثنان. إذا هنا غادي نحسب إي بريم د إكس تساوي، دونك ندير جداء الشقاق ديال إكس هو واحد يبقى إكسبونونسيال إكس زائد إكس الشقاق ديال الإكسبونونسيال هو إكسبونونسيال إكس. نقدر نعمل بواحد إكسبونونسيال إكس عامل واحد زائد إكس. وهنا غادي نحسب في د إكس. في د إكس يساوي الدالة الأصلية ديال هادي هي واحد على إكس زائد واحد مع الناقص عندنا هنا. راه إلا درنا الشقاق هادي غادي نلقاو هاد العدد. غادي نمشيو للتكامل نسميه إي يساوي. إذا إي يساوي الدالة الأصلية في الأصلية، إذا هادي فهادي ياك إكس إكسبونونسيال إكس مع الناقص هنا على إكس زائد واحد. مفهوم؟ الأصلية مع الأصلية بين صفر وواحد ناقص تكامل بين صفر وواحد ديال هادي مع هادي. إذا ناقص إكسبونونسيال إكس في واحد زائد إكس على واحد زائد إكس دي إكس يساوي. إذا هنا غادي نعوضو بواحد يجينا ناقص أو أس واحد على اثنان. مفهوم؟ يعني ناقص أو على جوج. إلا عوضنا بصفر هي صفر. هاد ناقص نقدرو نخرجوها لهنا هي زائد. غنختزلو بإكس زائد واحد. غتبقى لنا الدالة الأصلية ديال الإكسبونونسيال هي إكسبونونسيال إكس بين صفر وواحد. إذا تساوي ناقص أو على جوج زائد أو ناقص أو أس صفر هي واحد يساوي ناقص أو على جوج زائد أو راه هي أو على جوج ناقص واحد. هاد العدد هذا كيعطينا أو على جوج ناقص واحد، وبالتالي الاختيار الصحيح إذا هو شنو هو؟ هو أ. مفهوم؟ إذا نتمنى إن شاء الله نكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. كاين تمرين آخر سنتمه في فيديو آخر إن شاء الله. وفقكم الله.